يا ساتر، حلوة. Until the day I let you go. Until we say our next حلوه. صراحة. ما لا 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 استحي. شنو لا استحي؟ بنية كالفتاة مثل الأنثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكاية منا حكاية لوز. تقبل بيها؟ جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيها؟ بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر؟ روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. اوكي اقول لك شيء. فدوى الله شلون خلقه؟ كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. تروح للبطل براسك احطه. ها الله صح لسانك. بشرني، خطها اسيا لو كورك لو اثير؟ لا بطل راد تحطه. وين تحطه؟ براسي. صدق تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. انت مو قلت لي احكي شعر؟ اي طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهرة، تنطيها ورود تروح خلاص هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد، باع الك الك يا ورد جور يا سمين. والله الله قد حلوة. والله. شلون؟ ايش بيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فلشت الوجه. صدق تحكي؟ والله كذاب، بعد ما مشى على. لا بس اسمع، ما مشى على. عرفت نوعها انا. ما بس كافي اسمعني، كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ إرادة. تعال شوفك. يا بنية يا بنية يا بنية. ها شو تريد؟ خليني. ها؟ احبك احبك احبك، اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي؟ ايش